السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي صديقاتي مستوى الأولى إعدادي، لدينا اليوم درس الكهرباء الإلكتريسيتي. بالنسبة للمحور الأول غادي نتكلموا إن شاء الله تعالى على لو سيركوي إلكتريك سامبل. Le circuit électrique simple. Qu'est-ce que ça veut dire le circuit électrique simple؟ الدارة الكهربائية البسيطة. مما تتكون الدارة الكهربائية البسيطة عندنا فيها لي ديبول إلكتريك اون سيركوي سامبل. لي ديبول إلكتريك يعني ثنائي القطب الكهربائي اون سيركوي سامبل، التيار العادي. بحال اون بيل، اون لامب et un moteur en deux bornes اللي عنده جوج ديال لي بورن. Ces appareils sont des dipôles. هاد لي زاباغاي هادو تيسموا دي ديبول، ثنائيات القطب. وعندنا البي صغيره لي تيب دي ديبول، الانواع ديال لي ديبول ديال ثنائيات القطب ما هي؟ اون ديستانغ دو تيب دو ديبول. تنستنتجوا ان عندنا جوج ديال لي تيب، جوج الانواع ديال ثنائيات القطب. عندنا لي جينيراتور كي برودويز لو كورون الكتريك، بحال هاش لي جينيراتور المولدات اللي تينتجوا لينا التيار الكهربائي. امثله لي بيل، لي باتري اي لي بانو سولير. اما بالنسبه للنوع الثاني عندنا لي ريسيبتور المستقبلات كي يوتيليز لو كورون الكتريك اللي تنستعملوا فيها التيار الكهربائي. لي لامب عندنا بحال لي لامب، لي موتور. لي لامب هما المصابيح ولي موتور هما المحرك. بالنسبه لسي صغيره ان سيركوي الكتريك سامبل والتيار الكهربائي البسيط. Un circuit électrique simple forme une boucle comportant plusieurs dipôles. تحتوي على بزاف ديال مجموعة من ثنائيات القطب reliés par des fils de connexion. تترتبط بواحد الخيط ديال الكونيكسيون. خيط ديال دو كونيكسيون هو الأسلاك الموصلة. interrupteur قاطع التيار. شنو هو الدور ديال قاطع التيار؟ permet d'ouvrir ou de fermer un circuit électrique en toute sécurité. تيسمح لنا ان تتفتح ولا تغلق الدار الكهربائيه بكل سيكوريتي، يعني بكل امن. عندنا في المحور الثاني schématisation d'un circuit électrique. أشنو هي شيماتيزاسيون دان سيركوي إلكتريك؟ هو تمثيل الدارة الكهربائية. عندنا فيها أصغر شيما إلكتريك، يعني كيفاش نرسمو هذا راه هو واحد التمثيل مصغر ديال الدارة الكهربائية. هذا سي بيل وهو بطارية. بالنسبة للأم موتور وهو المحرك. وبالنسبة لهذا قاطع التيار ولكن راه مفتوح، يعني انتريبتور اوفيرت. وهذا راه بيل، هذا موتور، هذا انتريبتور ouverte. هادو هما لي سامبول الرموز ديال الدارة الكهربائية. عندنا نون دي زيليمون. بيل هو هذا الرمز ديالو، عنده جوج الأقطاب، عنده بيل بول، هذا بول وهذا بول موجب، قطب موجب. ان بول عنده تا هو سالب، كاين بول نيجاتيف او بول بوزيتيف. وتيتسمى هو بطارية بالعربية بطارية. وبالنسبة لهاد الشكل هذا ديال هاد السامبول هو ديال المصباح لومب. فممكن انكم اصدقائي انكم تستعنوا بانكم تسجلوا هاد الكلمات اللي بالعربية حتى وكان يسهل عليكم الفهم. لومب بمصباح، بيل بطارية، موتور محرك، انتريبتور اوفيرت قاطع تيار. حتى à respecter pour représenter un circuit électrique. المراحل التي يجب أن تتبع وتحترم من أجل un circuit électrique. كيفاش غادي نديرو ليه؟ جيدونتيفي شاك ديبول، تنحدو شاك ديبول. جو تراس لو سامبول دي ديبول، تنرسمو الرمز ديال هاد القطب. جو رولي لي سامبول دي ديبول entre eux par des traits tirés à la règle، تنربطو ما بيناتهم بالأسلاك الكهربائية. à la forme générale du circuit doit être rectangulaire، خاصو يكون على شكل متوازي الأضلاع. هكا تيشد واحد لا فورم ديال متوازي الأضلاع على هذا الشكل هذا. غادي نديرو دابا دي زيكزارسيس concernant
l'électricité. Maintenant, l'exercice 1. Recopie et complétez les phrases suivantes. A. Tita. Un circuit électrique simple est constitué de plusieurs بزاف ديالهاش من بزاف ديال les dipôles reliés entre eux à l'aide des fils de connexion. Type B. Un interrupteur permet d'ouvrir, de فتح, et de fermer, وغلق, un circuit électrique en toute sécurité. واحد تيار كهربائي بكل أمن وأمان. غنمشيو l'exercice 2. Associer chaque dipôle à son symbole. ربط كل عندنا هاد الرسومات، عندنا هاد الرسم ديال البطارية والحبابة المصباح، وعندنا هاد المحرك. قالك عطينا الرموز ديالهم لي سامبول. هاد الرمز هذا هو تنديرو على هاد الشكل هذا، عنده قطب موجب وقطب سالب. بالنسبة للومب عندنا هو هاد الشكل هذا اللي تيكون فيه في الوسط واحد الكخوة، هذا هي اون لومب. وبالنسبة للمحرك فراه ساهل، تنرمزو ليه بهذا الرمز هذا، تنديرو واحد الدائرة على هذا الشكل وتنديرو هنا لا لتر ام اون ماجيسكول. كان هذا هما لي سامبول ديال هاد لي ديسان اللي عندنا قدامنا. قالك في l'exercice 3 observez le schéma représenté ci-centre. عندنا هاد الشيما اللي هي ممثله هنايا في الوسط. le premier question indiquez les noms des dipôles à côté des symboles correspond. عندنا هذا كيف ما سبق قلت لكم راه هو الموتور ام ديال الموتور. وبالنسبه لهذا راه هو لو بيل، يعني كل ديسان كل رمز لهاد لي سامبول غادي نعطيو الاسم ديالو. وبالنسبه لهذا قلنا هو اللومب. وبالنسبه لهذا قاطع التيار مفتوح اللي هو انتربتور اوفيرت. قالك السؤال الثاني الانتربتور est-il ouvert ou fermé. تيظهر لينا من هنايا ان مادام هاد السليك هذا ما متصلش بهاد النقطه هادي دونك il était ouvert، محلول هي مفتوح، donc il est ouvert. interrupteur